بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستو، آج رمضان المبارک کی آخری جمعرات ہے۔ 4 دعائیں پڑھو، جو مانگنا ہے مانگ لو، آج نہیں مانگا تو پوری زندگی پچھتاؤ گے۔ آج کا دن بہت ہی مبارک دن ہے، یہ رمضان المبارک کی آخری جمعرات ہے۔ آج آپ یہ 4 دعائیں میرے ساتھ مل کر پڑھ لو، انشاءاللہ العزیز ان دعاؤں کی برکت سے اللہ پاک حاجتیں پوری فرمائے گا، اللہ پاک زندگی کی مشکلات حل کر دے گا۔ اگر پریشانیوں میں مبتلا ہیں تو پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، اللہ پاک رزق میں خیر و برکت بھی عطا فرمائے گا۔ تو پیارے دوستو، آئیے میرے ساتھ مل کر ان 4 دعاؤں کو پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نمبر 1، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث۔ ان کلمات کو آپ نے 12 مرتبہ پڑھنا ہے۔ نمبر 2، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ کلمہ طیبہ آپ نے 10 مرتبہ پڑھنا ہے۔ نمبر 3، لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ ان کلمات کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ نمبر 4، صلی اللہ علی سیدنا محمد حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث سبحان الملک القدوس رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ لا الہ الا هو الرحمن الرحیم۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وهو على كل شيء قدير۔ لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر۔ لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه۔ یا حنان یا منان یا حل المشکلات رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر۔ یا ذا الجلال والاکرام یا حفیظ یا حفیظ یا رقیب یا مجیب یا اللہ یا اللہ۔ یا عزیز یا جبار یا متکبر یا اللہ یا حی یا قیوم بحق فسیکفیکہم اللہ وہو السمیع العلیم۔ یا مسبب الاسباب یا اللہ یا رحمن یا رحیم۔ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ استغفر اللہ ربی وارحمنی، استغفر اللہ واسألہ التوبہ، استغفر اللہ العظیم، استغفر اللہ ربی واتوب الیہ۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم غفار الذنوب وستار العیوب واتوب الیہ۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ لا الہ الا اللہ سبحان الرحمن الرحیم۔ لا الہ الا اللہ سبحان الفتاح العلیم۔ لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد
وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا هو الحليم الكريم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له وحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم يا الله يا رحمن يا رحيم دل ما راكم مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه يا حنان يا منان يا حل المشكلات ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا ذا الجلال والإكرام يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا عزيز يا جبار يا متكبر يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم يا مسبب الأسباب يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك
استغفر اللہ ربی وارحمنی، استغفر اللہ واسألہ التوبہ، استغفر اللہ العظیم، استغفر اللہ ربی واتوب الیہ، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم غفار الذنوب وستار العیوب واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، لا الہ الا اللہ سبحان الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ سبحان الفتاح العلیم، لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا هو الحليم الكريم، لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش الكریم، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم، يا الله يا رحمن يا رحيم دل ما راكم مستقيم، بحق إياك نعبد وإياك نستعين، رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق، واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا، هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم، هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون، هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين۔ پیارے دوستو، آپ آج کے دن ان دعاؤں کو لازمی پڑھیں، خود بھی پڑھیں اور دوسروں تک اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں۔ انشاءاللہ العزیز ان دعاؤں کی برکت سے اللہ پاک اپنا فضل و کرم فرمائے گا، رزق میں خیر و برکت نصیب ہوگی، اللہ پاک آپ کی پریشانیوں کو دور کرے گا اور مشکلات کو حل کرے گا۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا اور مزید اسلامک ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل اسلامک سیکٹر سبسکرائب کر کے نوٹیفیکیشن بیل کو بھی کلک کر لیجئے گا۔ تمام دوستوں سے ہم گزارش کریں گے کہ اللہ پاک کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھ دیجئے گا۔